في واحد اسمه أسامة حسن. أسامة حسن ده يا جماعة طبعًا أنتم عارفين إن أسامة حسن ده أنا قبل كده إن هو شتم في جمهور الأهلي وشتم شتم شهداء جمهور الأهلي، وقال إن جمهور الأهلي هو اللي قتل أصحابه، وهم اللي قتلوا شهداء جمهور الأهلي، وليّا فيديو على الصفحة وأنتم كتّر خيركم عملتوا له share كتير جدًا ووصل لناس كتير، هو ده نفسه أسامة حسن اللي سَب شهداء الأهلي واللي اتهم أصحاب شهداء الأهلي إن هم اللي قتلوهم، وإن هم اللي موتوهم، نفس الراجل بنفس الدماغ بنفس فكر التحريض والعنف. نسمع يا جماعة أسامة حسن لاعب نادي الزمالك السابق ونائب رئيس قطاع البراعم اللي هم الناشئين في الزمالك. اتفرجوا اسمعوا قال ايه يا جماعه. السلام عليكم. الفيديو ده للعيبه نادي الزمالك اللي ان شاء الله عندنا مباراه مصيريه يوم السبت. مباراه بالنسبه لي انا حياه وموت. انا كبقى مشجع او شغال في النادي او لعيب سابق في النادي او نائب رئيس قطاع البراعم، احسبها زي ما تحسبها. اما بقى لعيبه نادي الزمالك بالنسبه لهم حياه او موت وعافيه وذوق. هتكسبوا وفوق يا عم انت وهو، هتكسبوا. اسمعوا. الماتش ده في بدايته اي كوره في اول الماتش لاخر الماتش، اي التحام الاقي لعيبه النادي الاهلي على الارض اكسروا اللعيب، كده اكسب الماتش. يقول لهم اكسروا اللعيب. الماتش ده على شرفكم انتوا. الماتش ده الجماهير كلها مستنياكم تكسبوا الماتش ده، وهم خايفين منكم، والله خايفين منكم. لو مش خايفين منكم ما كانش في المدرجات يقول لك مستنيك يوم السبت. بيلعب على العامل النفسي عليك. انا لعيب كوره وعارف بقى. لعيب لو كوره هو وعارف مش منين خايف كده ما اصلا. كانش جاب سيرتك. ده مرعوب منك. شيكابالا فوق الناس شويه. ده علي معلول لما بيشوفك بيعمل على روحه. يا زيزو ده علي معلول بيقعد يأدي في وراك. امام عاشور ده انت معاك 3 و4 في ماتش الاهلي اللي فات وتحطها سهل جدا في الشناوي. احنا اتقل منهم بكتير بكتير قوي واحسن منهم مليون مره، بس عايزين قلب ورجاله في الملعب. الماتش ده فرصه ليكوا. الماتش ده في بدايته لغايه نهايته كل كوره فيها التحام الاقي لعيب النادي الاهلي على الارض كده اكسب الماتش. طيب طبعا ده اسامه حسن اللاعب النكره الغير معروف، هو نكره، انا طول عمري بقول عليه نكره، يعني هو حتى لو لعبت الزمالك هتاخد كلام منك انت تاريخك ايه اصلا في نادي الزمالك، ولا انت تاريخك ايه اصلا في مصر. انا ما كنتش اعرفك اصلا غير لما شتمت شهداء النادي الاهلي، واي حاجه تمس الشهداء فانا هرد عليها واتعامل عليها يعني، وقلت ان اصحابهم اللي قتلوهم. اسامه حسن بيقول لي لعيبه الزمالك عشان يحفزهم ان هم يفوزوا بالماتش اتفرجوا، ده مش بيحفزهم بقى، ده بيحرضهم، بيقول لهم اكسروا لعيبه الاهلي، اكسروا لعيبه الاهلي، نيموهم على الارض عشان تفوزوا على الماتش. انا مش فاهم، وده المفروض يعني اكسروهم، ده اللي هو الود. الله يرحمك، انا سمعت فيديو بيقول لك الله يرحمك ان طه بصري كان بيقول للاعيبته، طه بصري نجم الزمالك كان بيقول للاعيبته العبوا بروح والقلب بس ما تكسروش لعيبه الاهلي مش بعنف عشان دول هيمثلوا منتخب مصر. اتفرجوا بين العقليه، اتفرجوا بين الغل والحقد. ده اسامه حسن بيقول للعيبه اكسروا لعيبه الاهلي، وقعوهم على الارض، نيموهم في الارض عشان تعرفوا تفوزوا بالمباراه. ايه الحقد والغل ده؟ على فكره يا جماعه ده نائب رئيس قطاع البراعم يعني الناشئين في نادي الزمالك. يعني ده يعني انت كده دلوقتي بتربي الناشئ بتوع الزمالك ان هم يطلعوا يكسروا اصحابهم ويكسروا اللعيبه اللي معاهم في الملعب عشان يفوزوا بالمباراه ولا عشان يعملوا في نتيجه المباراه. ومتنرفز يا جماعه، انتوا شفتوا شكله وهو بيتكلم عامل ازاي؟ انتوا شفتوا شكله وطريقته وهو بيتكلم عامل ازاي؟ متنرفز ومتعصب وشفت الغل وعينيه قافله ازاي، ولغه الحركات ولغه الوش بتاعته عامله ازاي. ايه الحقد والغل؟ اه والله العظيم. لميا بتقول لي ده المفروض بلغني النائب العام على طول، والتاني قفشه بيقول لي اسامه حسن تاريخ شوف التاريخ مش هعرف اقولها يا اسم للاسف. فهمت قصدي ازاي؟ طيب دي حاجه، الحاجه الثانيه ده اللي انا بتكلم فيه، ان الغل والحقد. وهل لعيبه الزمالك هتسمع منك انت يا اسامه حسن؟ يعني هل انت لعيبه الزمالك هتسمع منك انت يعني؟ انت مين انت اصلا يعني؟ انت ايه بالنسبه لهم عشان يسمعوا منك؟ بس بغض النظر اللي عايز يسمع منك يسمع، دي حاجه. الحاجه الثانيه بقى شيكابالا معلول بيعملها على روح بيقول لك معلول بيعملها على روحه لما بيشوف شيكابالا اه والله العظيم بقى معلول احسن باك شمال في القاره الافريقيه كلها بالاستفتاء، ده مش كلامي، استفتاءات، احسن باك شمال في القاره الافريقيه بيعملها على روحه عشان شاف شيكابالا. يا باشا هو انت بتقول الكلمه ديت عشان الخناقه اللي حصلت في الاخير عشان شيكابالا بيقول له ثلاثه ومش الثالث ومش الثالث، اهو من يوم ما شيكابالا عمل له ثلاثه وما شافش من يومها خير. زيزو معلول بيقعد يقدف وراه ولا بيعمل وراه، انت بتقول ايه؟ انت بتتكلم ازاي؟ ما تقول خايفين منكم عاملين لكم حساب، كل ده حقك مفيش مشكله، لكن تقول لهم اكسروا اللعيبه وتقول لهم بيعملها على روحه لما بيشوفك يا شيكابالا، ماشي يا عم قول اللي انت عايزه، انا ما عنديش مشكله،
فانت عشان تحفز فريقك تقول لهم اكسروا اللعيبه، ده المفروض ان هو نائب رئيس قطاع الناشئين. اتفرجوا على تصريحات مسؤوليهم بيقولوا ايه قبل الماتش. هل دي يا جماعه كره، ولا ده اسمه غل وحقد وسواد وحاجه مش نظيفه وحاجه تعبر عن اللي جواك؟ ما هو اللي بيتقال ده اللي جواك. وشفتوا متنرفز ازاي وقافل وشه ازاي؟ اتفرجوا يعني، اتفرجوا. ادى يا سيدي اسامه حسن عشان ماتش كوره بتاع الاهلي والزمالك.